على جمر صبر واقف حسيني وقاضي يتلذذ على جمر صبر واقف حسيني وقاضي يتلذذ. انزل بارك الله، انزل يا الله يحفظكم ان شاء الله. يراقب راية العباس صوب الشاطئ يطلع نشولك من يشوفها ترفرف قلبه يرفرف ويهجع وعلى ساعة سيفت ينظر بعد كل صوت ما يسمع. الله بيك، الله يحفظكم ان شاء الله. خطى خطوات وشاهد جسد متقطع معفر هو فوق جسد قلبه وبالهم صار يتعثر. وينك يا عضيد يصيح ليش على ثرى مقنطر شمت العيدة بيا وظهري بعدك يتكسر وبحجره ويضع راسه ويمسح بالدمى دمه حشيم الراس ينظر له خذم.